بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ یا اہل الکتاب لم تحاجون فی ابراہیم وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعد افلا تعقلون۔ ہا انتم ہؤلاء حاججتم فیما لکم بہ علم فلم تعجونا فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم تعلمون۔ ما كان إبراهيم يهودا ولا نصيرا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين۔ إنا أولي الناس بإبراهيم الذين اتبعوا وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين۔ وعدت طائفات من أهل الكتاب لا يضرونكم وما يضرون إلا أنفسهم وما يشعرون۔ يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون۔ يا أهل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون۔ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النار كفروا إخراه لعلهم يرجعون۔ ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قالوا إن هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم ويحاجكم عند ربكم قل إن فضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم۔ يختص برحمته من يشاء والله ذو فضل عظيم۔ ومن أهل الكتاب من إن تؤمنوا بقنطار يؤده عليك ومنهم من أن تؤمنوا بأيديهم لا يؤده عليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأمين سبيل ويقولون على الله الكاذب وهم يعلمون۔ إلا من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين۔ إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر عليهم يوم القيامة ولا ولهم عذاب أليم۔ وإن منهم لفرقة يلون السعد بالكتاب لتحسبوا من الكتاب وهو من الكتاب ويأكلون وهو من عند الله وما هم عند الله ويأكلون على الله الكاذب وهم يعلمون۔